أيها الحاسد، أما علمت أن رزق الله لا يؤخذ بالحقد، وأن النعم لا تزول بالحسد، إنك تحترق كل يوم بنار الغيرة، تتمنى زوال الخير عن غيرك، لكنك لا تدرك أن الأرزاق مقسمة، وأن ما كتب لغيرك لن يكون لك ولو اجتمع أهل الأرض ليأخذوه منه. أما رأيت أن الشمس تشرق كل يوم رغم أنوف الحاسدين؟ أما رأيت أن البحر يبقى واسعا وإن ضاقت به العيون؟ فاعلم أن حسدك لن يغير شيئا.